يا وليدي سي الياس. لاباس. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحملة تاع النظافة تاع المدينة في يومها الرابع إن شاء الله. نتمنى من جميع الأصدقاء إن شاء الله أن يتكاتفوا معنا في هذه المدة إن شاء الله تاع الأسبوع القادم، ونتمنى من الجميع اللي أعطونا جسدهم وأعطونا الروح تاعهم لنظافة هذه المدينة يعود على وعي سكانها، وكذلك الفضل يرجع إلى رئيس البلدية الجديد ولا الطاقم وكل من تبعه وساهموا في هذه الحملة. عثمان ولد الحاج قدور، عثمان ولد الحاج قدور والاخ مسعود الحاج قويدر وراج الدائرة والوالي، ونشكر جميع السلطات. وتحية فلسطين، وتحية فلسطين ان شاء الله، وماذا بكم تساهمونا وتعاونونا في الحملة هذه. تعاونونا ان شاء الله. حاج ابراهيم مش حاج قويدر، حاج ابراهيم، حاج ابراهيم مسعود. هذه راه مليحة البقعة، صورني من هنا وبوعش، صورني انا وبوعش، صور صور. كاع ما تصورني. اتكلم نقطة هذا كون يجيب الاخبار هو، يجيب الاخبار. كلموا يجي هذاك ما كاين الرقم تاعو، قال لي ما كاين الرقم تاعو. إذا متعلق لك فيش تصور اللي تعرف اللي هذا هو هذا الظاهري. قلت الشجرة خويا كي كانت كي دايرة واليوم كي صبحت دايرة، الله غالب عليها. رئيس البلدية القديم لم يتفكرها لو كان بتقليد. هنا رانا صبحنا هنا راك تشوف فينا نقوا فيهم نريقلوا فيهم بالتكاتف هذا الحمد لله نقينا المدينة تاعنا. ماذا بينا كل مواطن صالح يعاوننا في هذه الحملة تاع النظافة. ونشكرك الاخ المصور.